انطيتكم درس سابق، حفظتوه لو لا؟ اي استاذ. هسه اريد منكم تطلعون دفاتركم. بابا انت وين دفترك؟ ما عندي استاذ. جيبي خلفت جنطتك، جيبي. لا. جيبي خلفت جنطتك. لا. لا استاذ لا تاخذها. جيبيها. هاي ليش ما خلتنا افتش الجنطه؟ لازم بيها شيء. لا تخليه يفتش جنطتي. ليش بابا ايش بيها جنطتك؟ استاذ لا تفتحها هنا خطيه، خلينا نفتحها برا. يلا. شنو شنو هذا؟ شنو هذا؟ أنا من الطلاب. بابا شنو حالتكم وهيك تلمين؟ بابا استشفيت وما عندنا اكل. حسن ابوي الولد.